Yo ميكانوريستان، غنوريكم معشوقة الملايين la Golf R 2018. بصراحة تجيني من الداخل عادية جدا، ما كاينش شي حاجة spéciale. Donc بحال la Golf R 2016. بالنسبة لل tableau de bord سميتو الدري خدام كيحيد لها في ال batterie. اما بالنسبة للداخل الاخوان كتبقى جولف، يعني شي حاجة اللي هي Golf، mais من اللور الدويوات وداك الشيء تتشبه vraiment la MK7، donc rien de spécial، c'est la même chose à peu près. من بعد كيجي هذا الموتور هذا ديال التوربو TSI، هادشي اللي كاين، boîte DSG. À part ça، c'est بالنسبة لي c'est la même chose. دابا غنوري لكم واحد ال e-Golf. هاد ال e-Golf هادي بحال الجولف 6، بحال الجولف 7، mais c'est des e-Golf، c'est des voitures électriques. عندك ال génératrice، عندك ال module de contrôle، عندك ال boîtier، عندك la batterie لتحت. اما الداخل كتبقى جولف، هي نفس الجولف، يعني même technologie خشاوها في نفس السيارات. يعني عندك نفس ال tableau de bord، نفس الراديو، نفس التخربيق. هذيك ال Golf R عندك شوية في العوض ال Golf R عندك Golf E، e-Golf. هذه électrique، 100% électrique، donc كتبرونشا اخرى بحالها قلنا اللون، mais كتبقى نفس الجولف. الصراحة انا شخصيا ما كتعجبنيش شي حاجة اللي راه ماشي حاجة اللي نقدر نشريها، ولكن كتبقى شوية زاجي شي حاجة اللي هي. تحت الله هادشي هذا، هادي la GT جديدة دايرة بحال شي كيا خربيقه داروها. وشوف اللور، هادي la GT. من الداخل la même chose، mais الصراحة فولكس فاغن عندهم la qualité ديال l'assemblage ولا les produits اللي utilisés sont plus nice. من الداخل كتبقى يعني la même chose، كتبقى confort سميتو، نفس الكوسانات، نفس الحوايج، mais يبقى ال design هو اللي مبدل. les moteurs غادي جات فيهم رجعوا لل V6. ما كانش عندهم ال V6، كانت عندهم في ال Jetta الاولى، في الباسات الاولانيين، دابا رجعوا ليه، mais كيبقى باغي moteur V6 في هذا الوقت هذا. un petit moteur turbo ايضا احسن من خدمت هذا. TSI كاع هاد الموتور جداد عندهم 1.8 TSI، donc ولاو كلهم صوتوا التوربو. هادي مزيان، coccinelle هادي مزيانه، كيحاولوا دابا يخدموا بال passé. Mais الا شفت معايا لداخل تيبقى ديما فولكس فاغن، يعني شي حاجة unique، شي حاجة زاز. هادي شوية جديدة على القديمة. انا كيعجبني الصراحة هاد الخيوط الصفراء اللي دايرين الخيوط الحمراء بحال اللي في la Golf، كيبانوا لي مزيانين. Donc بالنسبه للداخل بصراحة كتبقى une Golf. و ملي كنشوفوا les accessoires ما كنشوفوش tableau de bord كيبدل، اما les accessoires كيبقاو ديما la même chose. C'est هادو هما les bornes، شوية التيتيز. وديك الساعة كندوزو اطلس. اطلس هذه راه هي هذاك الحيد لها ال batterie حتى هي. هذه كتبقى اكبر لعبه صاوبوها، ما عرفت باش عندكم ولا ما عندكمش. Donc من الداخل عندك بلايص يعني مرتاحين ديال بصح، ماشي ديك بلايص اللور، عندك بلاص مرتاحين ديال اللور. بالنسبة للقدام دايرة بحال شي كاش كبيره، والله حتى كبيرة بالله، راه رتزه ديال الحديد. En plus la R-Line، عندك جوانت كبار، عندك الفرانات، يعني هادو اكبر من ديال الفولكس فاغن العاديين. او هادو كيجيو V6 3.2، لا V6 3.2، c'est normal. داخل كيبقاو الاخوان كما كتشوفوا فولكس فاغن la même chose. علاش هاد الجهة هادي في كاع les Golf 7 c'est la même chose، mais شي حاجة خدامه اللي مزيانه. وكيبان لكم ال tableau de bord فيه كاميرا 3D وفيه داكشي كلشي اللي يحتاج الواحد باش يصاوب. بالنسبة للموتور V6 بحال ال Jetta، دايرين فيها moteur V6 بحال ال Jetta، mais كتبقى كبيره. Mais اللي كيهمني انايا هي la Tiguan. La Tiguan بحال اللي عندي، mais ما كاينش شي حاجة جديدة ولا شي حاجه، mais تكرفس على ال design، تكرفس على ديال بصح، ولات كل كاريه ولات بحال شي BMW. كندوزو لل GTI، محشوقات الجماهير صراحه، MK7، MK7 كما كتشوفوا. شفتوا هنا كيحيدوا لهم هاد ال bouton ديال الضوء حيت دابا كيطير به، كاين هنايا ما كيعقلوش عليه. GTI كلشي كيعرف، هادي le turbo 250. هادي في 4 motions، دابا باسات دابا Jetta في 4 motions، مزيانه صراحه، مزيانه، mais كتبقى فولكس. Bon، ابان لكم هوندا. هوندا خصني نشوف la Type R. Type R ما عرفت فين حاطينها. SI MIX. OK، donc هادو الفريات ديال هوندا، وعاد كتجي هذه هي لالاهم. نبداو بالفرانات. كيجي هنايا كنشوفو الموتور ديالها 306 ديال الخيل. لا انا الصراحة اللي اللي كيجيني شوية غريب، اما من تحت سميتو l'aérodynamisme والعباد الشحنات كلشي فيها هاد التيكار هادي. Est-ce qu'elle est confortable? Tu fais vraiment un confort? Ouais, je fais le confort, c'est vraiment un truc. Merci, c'est tout. Je ne serai pas sur les sièges de Honda, mais on m'a dit que celle-là c'est comme vraiment. Ouais, confortable. Ouais. Les autres, les Schwitz, celui-là. Ouais. Yeah. Donc, Type R ديال هوندا. وديك الساعة كاين هوندا سيفيك وعاد الهوندا 4 4، الهوندا ماطر. الدراري بقى ليا والو يسالي وعندي ال mémoire في التليفون خوات، donc معليش غنحاول ندير لكم هادشي live. Donc pick-up ات هذا ما تحتاجوهمش، كلشي essence هادشي هذا. تبقى ديما نفس ال produit، ملي كتشوف واحد العام ديال ال production يكون بحال بحال. نجيو عند تويوتا. تويوتا معروفة هنايا اقتصادية وشي حاجة، يعني ما عندهمش حتى شي حاجة اللي هي vraiment sportive في الجدادات. برهنيز صرعوها قال لي رغاو مزيان. Donc عندك التويوتا صغيرة صراحة ولات مزيان، ولا فيها بزاف ديال les accessoires، ولا فيها بزاف ديال العجب الكحل، mais كتبقى الفان. هذه هي الحلوفه اللي تيوريوها زعما لكلشي راه عندنا D6. شوفوا les specs ديالها. C'est un 4 litres V6 essence، راه ما تحركت بها. او كتبقى تويوتا هي تويوتا. Normalement هادي c'est économique اللي كتفوت دوك les modèles sport اللي هما sport. الكامري ديال الكامري الاخرى 2018. Donc تويوتا انا صراحة بالنسبة لي تويوتا هي ماركة اقتصادية و fiable و c'est ça qui. ملي كتشوف الاشهار افالون ما افالون، ها هي الافالون. نحيدو من تويوتا وندوزو لل GMC. GMC صراحة عندهم الطوموبيلات ديال الفخامة، فهمتي، هذاك الشيء ديال الكارداشيان التخربيق هما اللي عندهم. بالنسبة لداخل زاز équipement كلشي مزيان. عاد كتشوف هذيك تدخل بها الرملة للصحراء سميتو 90000 55000 90000 90000 دولار، ولكن راك راكب على شي حاجة اللي فيها كلشي بلا GMC. وعاد كيبان لك الكاميو هذا ديال الثلج. SLE GMC ici. القطيطه ديالهم ديال العام هي هذه. الموت بلا. Donc كنحاول ندير لكم بزربه حيت مابقاش الوقت. غنشوف الدراري ديال، حيت عندنا بزاف ديال الدراري ديال المرسيدس. غادي نحاول ندير لهم ندور دويره عند المرسيدس. هنايا بورش، نيسان. بورش راه معروفة، فهمتي، لا كنتي حاط قبل ما تدور بساحتها. Donc هادو دايرين l'hybride، mais الصراحة انا تشري بورش باش ديرها hybride فاكي ما يعني انت عيان ومسخسخ باش تشري بورش hybride. انا الصراحة بالنسبة لي بورش هي العفيط والتغرغير. غنوريكم شوية على التكنولوجيا ديال ال EcoBoost ديال فورد، mais والله ما كاينش الوقت. Donc هادو هما les moteurs اللي كيجيو معاهم. Twin cam gestion bon حيد عليا معشوقات الملايين. Mais داخل الصراحة ديال الماستانغ معروف هو ديال التنقيط. وهنا عندك accès interdit، يعني كاين الحلوفه هنايا. ملي كتبان لك الحلوفه هنايا كيبان لك واحد الحنش، واحد الحنش لقدام. C'est la GT 300. شوف الصراحة شوف قداش، شوف قداش، شوف قداش، شوف قداش. عرفتي la GT، mais هذه هي زعما الموديل المجهد عندهم هي la GT، mais هذه كتقول لها بسلامه bye، كتخلي ليها vie ملي كتقول لها شي حاجه. عاد عندك Fusion، عندك الصراحة هاد les Ford كيخرجوا العجب. ال Cobra، oui اخاي سفيان. عاد عندك الاخرين مخرجين بزاف، يعني كيبداو يشدوا موديل، كيبداو يجبدوا فيه. هوندا، شيفرولي، بورش، GMC، تويوتا. donc غنمشي فولكس فاجن درناها، شيفرولي. donc الدراري غادي ندوز عند نيسان، غندوز عند نيسان وغادي نشوفوا هاد النيسان هادو اشنو جابوا لهذا العام هذا. bon كاينه GTR نيسمو الجديده، ما عرفتش شحال دايرين فيها ديال الخير. normalement كان عليا ندير فيديو، يعني ندير فيديو، كان عليا ندير فيديو، mais ما كانش عندي ال mémoire بزاف، حيت 4K ملي كتجلب 4K كتولي عندك داكشي بحال هذا. وغندوز عند سوبربر، ضرب لي على السوبي السوبي السوبي. هادي la BRZ دايرة بحال تويوتا، donc en vrai انا ما كتاثيرينيش، حيت بحال هادي بحال تويوتا. WRX. وعاد كنجيو لل monstre ديال سوبارو، هو هذا المايطير اللعيبات. محمد laisse-moi، il est à moi. محمد كنجيو اسمع واحد العربي ما ولا حابة شي هو خويا. Bon. بالنسبة للنيسان راكم عارفين النيسان خدامين حديدهم وخدامين الموديل ديالهم وخدامين كلشي ديالهم. donc حنا بصراحة بالنسبة لكندا عندنا بزاف ديال les modèles اللي هما بزاف ديال les modèles اللي هما بزاف 4x4، ولاو كلشي غادي لل 4x4، ولا دوك الحديد الصغير بحال هاد الخنفوسات هادو. هادي ديال الخليج كيمشيو نيشان الخليج ما كيبقاوش هنايا. وهادي بحال اللي 350 Z جديدة صراحة فريه، ما جاتنيش، ما كتجينيش زوينة من اللور، كتجي بحال شي طوموبيله معروفة عادية، ماشي شي حاجة spéciale. انا وقفت نتنفس. هادي كضرني في راسي هادي. كي كنشوف هادي كضرني في خاطري. وديك الساعة كندوزو عند صحاب المازدا. المازدا الصراحة المازدا في كندا ما عطاوهاش مسكينه، واخا خرجوا la garantie limitée، واخا خرجوا كلشي، كتبقى ديما فريه، حيت كانوا عندهم مشكل ديال الصداع، كيصداو كلهم. عندك كان عندهم مشكل ديال الصداع ديال la rouille، وكان عندهم مشكل في les moteurs ديالهم ديال سيلندر 1 و سيلندر 2. هاد les moteurs هاد les pistons هادو كيبداو ياكلوا الزيت، داروا les rappels كثرت ما كان الحليب ما بقاش كيمشي عندهم. donc ولاو خرجوا قالوا garantie limitée. لا كيتبان لك هذه القديمة اللي بالعكس 93 هذه 67 كاين باش يحطوا باش يبان لبنادم. هذه MX-5 moteur rotatif طيارة. انفينيتي le stand ديالهم. بغيت نشوف مرسيدس البيان قبل ما يسدوا الدراري. كما كتشوفوا الانفينيتي عندهم stand ديالهم، عندهم même طوموبيل فورمولا 1. الصراحة باش كتعرف الماركات بالدريات ديالها كيفاش تيختاروا الدريات ديالهم، الا كانت شي تشيز راه هذاك الشيء عندهم زاك. انفينيتي اون ستاد كتولي كطيح في زبالة فرنسا هي اللي كتصاوب لك الموتور. لا بحال نمشيو في حالاتنا ما كاينه معنا. جاكوار هادو عندنا في ال groupe صراحة كتبقى جاكوار، الناس ديال ال classe، الناس ديال العاقه، حديد ديال 100 مليون الفوق donc. mais عندهم هادي SP400 فرفاره. وعاد كاينين الاخرين، كاينين يعني كاينين l'XE، كاينين بزاف ديال les modèles هنايا. الصراحة ولا طلعوا بزاف ديال الموديلات لكندا، حيت كان عندهم مشكل حتى هما مع الماطر ديالهم ومع الاثمنه ديالهم، mais دابا هبطوا شوية الثمن وهادشي كيتباع عندهم مزيان، يعني بالخف كيتباع عندهم. خدامين مزيان الصراحه. عندنا في ال groupe، وهذه c'est électrique، واخا تبان لك قداش électrique. طيب، حيدوا منهم وغنجيو عند معشوقة الملايين. لا، غندير عليها فيديو بوحدها هذه. انت دراري ضربوا لي على هذه V8 biturbo 4MATIC، اخر ما غنات ام كلثوم. او كتجيكم c'est la GLC 6.3 S Sport ديال مرسيدس ديال رونو. يا اخ V6 ديال رونو ما نعولش عليه، والله ما نعول عليه بالله. هذه حتى هي je te vole un peu. Oh shit. Là, c'est de la porn. C'est de la porn, man. Vraiment, là. Ouais. كما كيبان لكم الصراحة هاد التخربيقه هادي اللي ما عمرها هادي اللي ما عمرها فهمت عند المرسيدس علاش خرجوا هاد ال design هذا، دايرين بحال ديك اللي باين كتبقى زاد عليهم الصراحه، واخا بحال ما كتبان مزيان، mais ما عرفتش دايرين العقبة اللور وهاد ال design هذا، وموتور مجهد V8 biturbo بحال الاخرين. بالنسبة لنا هنا في كندا كاين بزاف ال AMG، يعني كاين بزاف تيبقاو كلهم، يعني كتبقى le style اللي كتهم هنايا هي ال AMG. ما تقتلونيش بديك 214 W 112 W 200، ما كان فيهم حتى زفته. المهم غنوريكم كاع الحديد اللي كاين هنايا عندهم، وديك الساعة نتوما سموه كما بغيتو. التكنولوجيا داكشي simple de travers مرسيدس. معروفة كما القاعده. Bonjour, ça va toi? Oui, ça va. Je suis en train de m'inspirer là. Oui, vas-y, vas-y. C'est tes amis? Non, je suis toute seule. Oh. Je n'ai. Tu veux des amis? Je Chez vends des Mercedes, on se voitures, fait je des vends amis, des toujours. amis. Chez Mercedes, on se fait des amis faciles. Ah, on oui. aime toute l'étoile, donc. Tu vas faire plein d'amis. Ouais. Et tu vas avoir plein de filles. Oh shit. هذه اكرف طوموبيل دارها هي هذه، داروا فيها موتور خريه. وكنجيو عند هذه اللي ما تقربش منها لا من قلب ولا من بعد، يعني شوفوا التمتع اللور وهنينا على S 450. صراحة كتجينا عند قربه مزيانه مخيرة، كنجيو الناس ديال ال classe والناس ديال كاينه la GLC aussi الجديدة اللي خرجوها، هذه حتى هي hybride. قتلونا بهاد l'hybride ديال الزبد حتى هما الطوموبيل électrique غادي بحال غادي بشي برويطه. C'est la 350 E، هادي la GLC. الداخل تيتشابهوا تقريبا الداخل، يعني ما كاينش شي حاجة اللي هي spéciale. La GLE 43 هادي في l'AMG. ضربني على الفران قداش. او كيبان لكم الداخل ديالها، يا سلام، حلاوة قرطه، يعني شي حاجة زرقاء. وعندهم هادو بحال style militaire، بحال سبرانتر عندنا في المغرب، mais صراحة matériel كوزينه العباد كلشي فيهم. وكندوزو هادي petite van، mais صراحة زاز، يعني تشري هادي تريح انت وعشرانك الاوساك وداك الشيء وكلشي زاز، يعني هادي بحال style ديال ليموزين. شتي كتبقى مرسيدس هي الرائدة. ومن تما كاينه غادي ندوزو نحيدو من مرسيدس شوية وغندوزو عند صحاب الاودي انفينيتي اودي. Bon من هاد الجهة رانج روفر خدام مع ال groupe اللي عندهم هاد رانج روفر هادي، donc ان شاء الله غندير لكم فيديوهات عليهم، حيت عندنا كاع هاد les voitures عندنا في ال garage، donc عندنا كاع هاد les modèles هادو. صحاب مرسيدس طلع اخر على هادشي اللي خرج 2018. صراحة عجبنا ال design هذا، mais la grille قدام. صحاب الاودي. Bon Q3 Q5 ولات هابطة هادي، ولات مهبطين شوية لتحت. شنو هادي Q2 ولا Q3 ولا شنو هاد العجبه؟ Q3 صحابه. وعاد كنجيو عند l'hybride عاوتاني، صراحة تيقتلوني هاد l'hybride هادي. A3 e-tron، يعني بحال فولكس فاجن c'est la E. صراحة انا هذا هو ال projet ديالي ان شاء الله، A3 2002 مع موتور ديال V6 ولا V8 là-dessus وزاد. كنجيو عند الاودي عاوتاني، غتبقى الصراحة الميم نفس الحاجة، ما كتبدلش بزاف ديال الحوايج. الاودي هادي c'est la RS 3. ليكم، mais غادي نطلع على قزبتها لتحت. شوف على الشكل ما قداش. Ça doit marcher. غنوريكم الماطر الجداد ديال الاودي اللي خرجوا من هادو او les specs. ما الدراري اللي عندهم الوقت يرجعوا يقراو les specs ديالهم. c'est 2.5 TFSI مجددين. ها الاخرى حتى هي TTS 400 HP، شوية عليها كتجيب انا. OK، هادشي بحال ديال الفورميلا. ملي غادي نطلع ليها، الصراحة انا هاد الكوسانات هادو تيعجبوني. اوه shit يا Orange Man، الله اخويا شاف، الصراحة هادي ليك انت Orange Man. هانت TTRS ديال Orange Man، داكشي style rallye. وكنجيو لهنايا They have this car here? اكبر ما صنعت الاودي. نعم، la RS 8، c'est comme vraiment شحال الصداع. وعاد الهادي كان على الطوموبيل تاع داكشي الاخر زاز لوز. la RS 7، الناس اللي مازال ما شافوش la RS 7، هادي ملي كتمشي la gamme ديال ال RS كتلقى la même chose، يعني كتولي في انه كتولي في عالم اخر، بطونات، اللعيبات، كلشي هو هذاك. A6، خلينا من ال A6. المهم الدراري، الناس ديال الاودي، هادشي اللي كان. Orange Man، طوموبيلات كلهم هنايا دياولك الراس انت. donc اش بان لكم، ندوروا على هوندا ولا بلاش؟ الصراحة بيني وبينكم يونداي إيه عندهم طوموبيلات. ما غاديش ندير les commentaires حيت الناس اللي كيعبدوا الهونداي غادي يوليو حاقدين عليا، mais الصراحة هاد الطوموبيلات هادو لحد الساعة بداو تيغيروا في ال design وتيغيروا في كل شيء، mais تيبقاو les moteurs، les blocs moteurs ديال ميتسوبيشي، les 2.4، les 2 لتر، باش يعني باش يهزوا شوية من ال drapeau ديالهم. هادو c'est électrique. اللي كيبقاو كيا كيا على كيا، بركة عليا. donc تهلا. دوز عند جيب الاخوان، جيب داكشي اللي كبير. انا الصراحة كيجيبوا لنا حديد الواعر. سلم على الدار، طلع هذا وداك الشيء 1500، امشي 5.7 la Ram اش كيدير RAM مع الجيب؟ كتشوفوا la Ram هي اللي مستعمرة ديال الجيب. جيب عندهم هذه صراحة كتبقى الجيب هي الرائدة ديال الغايس وديال سميتو، كاينش اللي يدوي معاها وما كاينش اللي يقرب ليها. Grand Cherokee الصراحة ولاو خدموها شويه، mais كتبقى ديما نفس الماطر ديال GM اللي هما ياخ. Non, mais c'est de la merde. Hyundai, c'est de la merde. Je vais le dire, puis je vais le redire. Hyundai, c'est de la merde. Hyundai et Kia, c'est de la merde. هنا كيبقاو الطوموبيلات اللي هما édition spéciale، بنادم تيبغيهم تيعشقهم، كيجيبوهم كيحطوهم، mais كتبقى فري. انا ما شريت GM واخا نبقى انا وياها. هذه صحاب الحديد غادي يعرفوها، هذه l'Abarth، هذه la 500 mais Abarth داروا فيها موتور مجهد، mais كتبقى حتى هي فيات. والفيات اللي قال فيات قال طاليان، اللي قال طاليان عندهم كاين داكشي من الحديد. صراحة هذه فريه جابوها هنايا ما مشاكل عمرها ما باش اللي كيقرب منها كيشراو هاد الدريات وسميتو، mais في الاخر ما بقاش كيتسوق ليها. دابا غادي نوريكم هذه اللي كتعجبني لا يا اختي. شوف النواه ديال هذا الداش، تراه وحش وحش، هذه وحش وحش، ماشي وحش. كتشوف الناس كيصوروا في الطوموبيل، هي راه وحش. ضربي دويره عند الجيب. الصراحة هادو هما الطوموبيلات اللي كيجيبوا لي نشوف انا la foire، يعني لا نشوف الطوموبيلات اللي كنشوف في المعرض هما ثلاثه: ميتسوبيشي شتا في الاول، فولكس فاغن، اودي، مرسيدس. هادو هما تقريبا اللي كيجيبوني نشوف. mais تيبقاو اخويا، تيبقاو les اودي هما top، فولكس فاغن تبعهم، mais فولكس فاغن ديال الدراش. يعني بغيتي تشري طوموبيل يعني تاكتك بها شوية عادي. اما الصراحة حاجة الوحيدة اللي كتعجب اللي كتشوف هاد اللوغو هذا، هاد الدبالج هادو كتشوفهم صافي كتجمع الوقف وكتريح. كنت غادي نوريكم la BM الدراري، mais même مرسيدس راه عندها بزاف تبارك الله ديال الموديلات، والله شبعانه موديلات المرسيدس، شبعانه موديلات. تاع الله الدراري، شنو هي هاد القنوفه هادي؟ صراحة باغي نفهم شنو هو ال design هذا. خونا اللي صاب هذا ال design هذا علاش فكر، علاش ما عرفت فاش فكر. وهاد الجنيوحات هادو ما عرفت شنو هو. مرسيدس معروفة كتصاوب des modèles raffinés، يعني des modèles اللي هما raffinés وزاز mais غير كتصايب ديك les designs بحال ما انا كيعجبوني، بحال ما هادو من غير القنوفه وداك التخربيق، بحال ما هادو. ملي كتشوف هاد ال AMG هادي كدير ال signal وكتخلي هاد ما كتحاولش تهضر معاها ولا تقول لها. Ah, c'est là-bas? C'est fini? Ok. On s'en va chez nous. Bon, دابا راه سالات تقريبا قريبه 5، اللعيبة سالات. الدراري اللي بغى شي الاودي الخضراء، OK اخويا نمشي لك الاودي الخضراء، موتش الاودي الخضراء. Donc حيت الاودي هما عارفين اش كيديروا، كيبلاصيو les concurrences ديال بصح. يونداي شوف حتى واحد ما مداش فيهم، اللي مرسيدس باقي بنادم كيتكاو كيتعاونوا باش يمشي يجبدهم. دابا راه كيحيدوا ال tapis اللعيبات. اودي اين وحده قلتي؟ اين وحده؟ او الخضراء، اودي الخضراء، اودي الخضراء، اين وحده فيهم؟ هادي واش هادي يا هكا صاحبي؟ ما كاين كتجي على هادي، واش هادي؟ C'est la R8 Spider by 10 Plus. هادي ما كيخليوكش تدخل جهتها حيت شي حاجة اللي هي c'est la V10 Spider. اخويا عندنا هنا كيجيبوا لنا الحديد المزيان، كان الاغلبية هنا داروا لهم AMG. غادي نحاول نمشي نخرج بالزربه. بالنسبة لكريزلر، كريزلر كتبقى واحد الماركة بحال GMC، يعني نفس تقريبا نفس ال design GMC. وهذه la S، يعني la S با فخامة وداك الشيء، mais صراحة كتبقى كريزلر ما عندهمش fiabilité à long terme. Mais صراحة طوموبيلات مزيانين، طوموبيلات ديال الميريكان، يعني يخدموا في ميريكان mais ماشي هنا، هني في كندا هنا مع الثلج سميتو هادو كيجيو surtout propulsion وكيبقاو واحد ديما واحد مشعشعين في بلاصتهم. Mais كتبقى OK. ندوزو، انا نحاول نديكم عند الطوموبيلات ديال المليون ومليون ومليون من المليار من 1 million dollars et plus. Donc جيب كلشي كيعرف هاد جيب ديما دايرة في الغيط ديما سميتو. Mais بصراحة ولاو خدموا الموتور ديالهم، ولاو des 3.6 لتر اللي هما vraiment مزيانين في العواد ديال الموتور ديال رونو ديال بيجو. باغي نوريكم الطوموبيلات ديال المليون. كاين اللامبورغيني، عندي تصاور غنلوحهم لكم. Mais الصراحة هادشي اللي كيعجبني la foire، يعني نشوف داك الحديد الزوين ومن تما كاينه كتاخذ الصويه، كتاخذ les manuels ديال الطوموبيلات سميتو باش تيولي كلشي زاف. على الله نقدروا ندوزو من سميتو، نعاودو ندوزو من الداخل. الا قدرنا ندوزو من الداخل. هنا les kiosques، قبل ما نمشي كي عا بشوية عليكم، عا بشوية اختاروا، عا بشوية عليكم. رجع اللور باش كلشي يشوف الجبنطات. خويا فولكس فاكن داز، تعاود رجع اللور في الفيديو غادي تلقاها. المهم كيبان لكم هادشي زوين الدراري، ولكن الصراحة والله ما نركبوا في طوموبيلتي. هاد ال jantes هادو سير راه بحال دوك ال jantes ديال الجدريال، بحال دوك ال jantes ديال الجدريال كتركبهم واحد قرب كتركبهم كضرب بهم جوج حفرات كيعواجوا. والله حتى بصح معاكم اخ تي اكس ام تي اكس دي كلشي داك التخربيق ما تقربش منه. راك هنا في كندا بلا ما تشريهم راه ما منهمش. سير خذ لك جوينطات مزيانين ولا بعد منهم. بالنسبة هنايا غادي نجيو نعاودو donc je pense هنا الخرجه حيت ما بقاش. Mais كاينين طوموبيلات هنايا اللي كيبغيو يبيعوهم comme بحال لكسوس، لكسوس بحال هاد الشركات هادو عندهم طوموبيلات يعني مزيانين. ال tapis كيجيك رطب اللي كتوحد عليه 65000 دولار، ما خلصهاش في هادي واخا تكون كتسوق راسها. 65000 دولار باش تخلص هادي. 300 HP، 300 HP انت واش كتطلع على الوقت ولا شنو هو؟ ومن الداخل ديالها الصراحة. هادو مسادينهم، هادو ما كيتحلوش. Mais ما نخلصش 65,000 دولار، حتى كي دايره بحال شي خريطه. Anyway، هادي صافي، s'il vous plaît ne pas toucher. هذه هي القوقه ديالهم. اي شركة كدير القوقه في ال disque، كتقول لك ما تبقاش. هذه 59,000 دولار. باغي نفهم علاش كتسوى 59,000 دولار. La BMW اخرى دوزتها في la vidéo، ارجع له غادي تلقاها. وبهذا تنقول لكم تهلاو ليا فروسكم، وان شاء الله غادي دابا هذه هي وقت الخروج. Donc تهلاو ليا فروسكم، غادي نحاول ان شاء الله نهز الفيديو ونلوحو في la chaîne YouTube الا قدرت. Sinon غنخليها في la chaîne وغادي نحاول ن copier حيت la qualité شوية ماشي حتى لهيه. او ديك الساعة هذا ما كان. يلا الاخوان، الدراري اللي زقلوا la vidéo، الدراري اللي زقلوا la vidéo، حاولوا، هذا غادي نخليها في la page، عاود دخلوا ليها ال live تلقاوها في la chaîne YouTube، comme ça كلشي غادي يكون زاز. راه عندي des vidéos اخرين على الطوموبيلات، حيت la mémoire ديال التليفون عندي تقادات ليا ملي les vidéos كتكال بالخف، داك مابقاش عندي mémoire، داكشي علاش درت live كل هذا الشيء هذا. Mais زاز غندير الحمد لله enregistrer وغادي نعاودو نلوحو لكم. يلا الاخوان، تهلاو ليا فروسكم وعاودوا شوفوا la vidéo وكلشي زاز. أوه.